هو انت متخلفه؟ انت بتفكري في ايه؟ هو ايه اللي بفكر في ايه يا نرمين؟ بقولك بيقولي عايز يتجوزني. انا بجد مش فاهمه، انت كنت متخيله ايه افظع من ان يجيلك حد زي تامر ده؟ بجد ما هو ده على فكره اللي مصعب الموضوع. انت متخلفه على فكره لو رفضتي، وما تعاليش بقى تجيلي انا بعد كده تشتكي وتقولي انا زهقانه. هو انا عمري هعرف اتكلم معاكي واحس انك فاهماني؟ على فكره انا فاهماكي، وعشان كده انا متعصبه، عشان متخيله ان انت على قدر من الغباء ان انت ممكن ترفضي من غير ما تبقي فاهمه انت بترفضي ليه اصلا. ما انا برضو مش فاهمه ليه اصلا هقول اه. بجد مش عارفه انت ليه ممكن تقولي اه. اه مش عارفه انا ليه ممكن اقول اه. طب خلاص ماشي يا هبه بقى، روحي اعملي اللي انت عايزاه وضيعيه من ايدك، وما تجيش بعد كده تصوتي. بصي انا فاهماكي، بس يعني ادي الموضوع فرصه، انت مش هتخسري حاجه. انا مش فاهمه حاجه. انا في حاجه انا مش فاهمه والله العظيم. انا مش متخيله يعني انت اي واحده مكانك كانت هتبقى طايره في السماء. انا برضو مش متخيله. اشمعنى انا؟ اه يا ستي نصيبك، ربنا بينصفك. النبي هبه بقى ما تقوليش لا. طب بصي صلي صلاه استخاره، توكلي على الله كده. انت دايما كنت بتقولي ان انت حاسه ان ربنا هيعملك حاجه كبيره، واهو هتتجوزي بني ادم نص ستات الشرق الاوسط بصالك فيه. بس انا مش متاكده اذا كنت عايزه اتجوز. معلش يا حبيبتي تعالي على نفسك. مش عارفه، حاسه ان انا عايزه اتكلم مع شريف واساله، غالبا هيقول لا. شريف ده بني ادم مفيش منه اي استفاده، هيقولك لا عشان تفضلي قاعده معاه في احزانه وتشربي بيره. ما شربتش حاجه لسه. لمي لمي وما تقولوش حاجه عشان هو يقفلك من الموضوع. على فكره شريف ده موضوعي جدا اصلا، انت لو شفتيها تحبيه. خرابي هبه، بقولك ايه، والنبي يعني ما تقفلنيش بقى وتخليني اقولك انا ماليش دعوه بالموضوع ده. هشوف. طيب لازم امشي بقى، انا اتاخرت جدا. بصي اقولك كلمه اخيره، احترمي نفسك. يلا السلام عليكم. وعليكم السلام. الو شريف، ازيك؟